السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ واش كتعاودوا؟ اليوم نهار جديد، فيديو جديد، نتمنى يا ربي يعجبكم. المهم قبل ما كنبغي نبدا اي فيديو كنبغي نشكر البنات الجداد اللي كينضموا للقناة، والبنات القدام كنقول لكم مرحبا والف مرحبا، والقناة قناتكم. ايوا المهم اختي كنتمنى يا ربي الفيديوهات اللي كنشارك معكم يكونوا كيعجبوكم ويكونوا ديروا فيكم شوية ديال الحماس. المهم اختي هذا النهار غنشارك معكم هاد الروتين درتو حتى للعشيه. الحقيقة غنشارك معكم الطويجه اللي غندير لهاد العشاء، وغنطوي هاد الحويجات. عندي المريم مشقلب كامل مقلوب، جيت نقادو حتى هو، وغنصايب دوك الطليمطات اللي صبنت غنردهم بلاصتهم. ايوا المهم اختي هذا الفيديو غيكون زوين وغادي فيك شوية ديال الحماس وغادي ديري شحال من حاجة. ايوا المهم اختي تبعي ليا الفيديو من الاول حتى الاخر وما غاديش تندمي اختي، والله ما غتندمي. وقبل ما تبداي اختي الفيديو الله يسهل امركم، ديري واحد ال like وتعليق زوين بحالكم، راه دوك التعاليق هما اللي كيشجعونا وكيخليونا نوضوا ونصايبوا زعما فيديوهات. والله الا راه هاد القناة راه واعر، والله الا صعيب باش تحلي قناة زعما وطمي الفيديوهات، والله الا واعر. كل نهار خصك فيديو جديد، كل نهار فكرة جديده، كل نهار خصك هو في الحقيقة خصك الميزانية باش تصايبي الوصفات والخرجات ولا تشري المعينات. المهم الناس كيبغيو بحال هكا، هاد الايام رمضان تيبغيو بحال هاد الفيديوهات توريهم ماعن مثلا اللي خرجوا ولا شي حاجه. ايوا المهم هنا راه طويت الماريو كامل البنات، والله الا طويتو كامل تدخت، والله الا شدتني الدوخه. ايوا المهم كل حاجة درتها بلاصتها، فويطات بلاصتهم والصيكان بلاصتهم. المهم اختي انا عزيز عليا بحال هكا الماريو يكون منظم، اي حاجة كتكون منظمة راه كتخلي الدار زوينة اختي. والله الا داكشي اللي كيكون مكركب وقوة الحاجة ما عندك ما دير بها غير رميها، والحوايج غير مكركرين محطوطين، اي حاجة دازت عليها عام راه ما غاديش تلبس، غير صدقيها راه كتبقاي تقوليها راه زوينة غنخليها، زوينة غنخليها، غنلبسها، غندير. والله الا اي حاجة دازت عليها العام غير صدقوها، كاين شي واحد اخر غيستافد منها. والله الا انت غتبقاي تحطها من هنا لهنا ومعمرها غير البلاصة ومعمرها غير الماريو وكيبان لك مرون. ايوا اختي صدقي، شحال من واحد محتاج ديك الصدقة، والصدقة كتلقي عليك شحال من حاجة. ايوا صافي هنايا كما شفتوا راه الطليمطات صبنتهم معاكم. المهم راه انا ما عنديش مع نصبن بحال هكا الطلامط ونخليهم ونخلي هاد البلايص بحال هكا يبقاو عريانين ولا واقفين ولا ما تعجبنيش المنظر، والله ما تعجبني الحال. انا عزيز عليا اختي الدار تكون قاده ومصايبه. انا في واحد القاعدة الا كانت الدار مرونة هذا مرونة ومربجه والله ما تيديني النعاس، النعاس ما تيدينيش لا بالليل لا بالنهار، كنبقى بحال هكا متكي وانا عقلي مع ديك الحاجة تابعاني خصني نديرها. ايوا المهم اختي اللي بحالي تقولها لي في الكومونتيرات وصافي. وهما اللي سعدات اللي ما عندها ما هز الهم حتى حاجة، راه الدار مقلوبة مرونة ما مسوقاش اختي، مقابله غير السريط والنعاس اختي وضاربه الدنيا بركله. وخا هكاك والله الا داكشي اللي تيصلح. والله مع انا التجربة اللي عشتها تقريبا 30 عام ديال الزواج، والله الا راه سعدات اختي اللي تاكلها تاكل في كرشها وتهلا في راسها، والله الا سعداتها سعداتها سعداتها. ما غنديو معانا والو اختي، والله الا هاد الروينه راه ما كتساليش، السقا ما كيساليش، اللي كديري اليوم ديريه غدا. ايوا هذا ما كان البنات. المهم الحمد لله اختي الله يعطينا صحيحتنا، والله يعطينا صحيحتنا ولهنا وبعد عنا البشر وصافي. ايوا صافي هذا ما كان البنات. المهم هنا راه مقاتل انا مع هاد يلاه مع الطلامط. المهم راه هنا خصكم هنايا هاد الفصاله كيكون واحد الجهة محلولة بزاف وواحد الجهة مسدودة، خصكم تبداو ديما من الجهة اللي مسدودة مزيره هي تدخلوها في الراس الاول وعاد دوروها وعاد تسدوا السلسلة. عرفتي والله الا راه كلشي بزز بزز بك السلسلة هنايا حيت مزيره، عرفتي راه مزيره مزيان، ولكن هي هكاك خصها تكون باش يكون المنظر زوين. ايوا المهم هنا من هنا كنشكر بعدا الخياطة ديالها اللي خيطت لي هاد الثواب هاد الطلامط. المهم مسكينه حتى هي مريضه، والله الا ديما كنقولها لكم، راه قلتها لكم شحال هادي وقلت لكم دعيو معاها مسكينه الله يشافيها، والله الا الله يشافيها حتى هي مريضه مسكينه بمرض السرطان. والبنات بعد هاد واحد جوج اخوات بعد عندهم قنوات، هذيك حياتي بلا زواق بلا نفاق حتى هي مسكينه مرضت بهاد السرطان. والبنات هذيك شهيوات مع ام نادر ما عرفتش، والله الا ديك الاخت هي عندها قناة زوينة وكانت دازت المشاكل بزاف مع راجلها مات ليها مسكينه. عرفتي كنت انا متتبعات ديالها، والله الا بقاو فيا بزاف هاد جوج اخوات اللي مرضوا مساكن مرض السرطان غير مؤخرا، والله الا بقاو فيا بزاف بزاف. المهم الله يشافيهم والله العظيم، الله يشافيهم، هاد المرض راه واعر واعر. ايوا الحمد لله على كل حال، كاع اللي جات من عند الله مرحبا بها. ايوا المهم هنا راه ساليت الصدر، هنا رديت كل حاجة بلاصتها وصافي. هنا عاد نرد هاد الصدر، عرفتي والله الا عييت جلست شوية عاد رديته. ايوا صافي هنا شوفوا انا الكارثة اش كيوقع ليا هاد الايام. هنا مع هاد الايام كاين هنا البرد بزاف، والله الا طارت ليا الزليجه، هي اصلا مشقوقه وطارت. عرفتي هنا كانت بنتي كطيب اندومي، والله الا طارت عليها. ها انت شوفوا تشتت ليا هادشي كامل، هاد الزليج كله متشتت ليا هنا في الارض. شتي جا والله ما جاش ليا في وجهها ولا حتى شي حاجة، والله الحمد لله على كل حال والله. ايوا صافي هنا اختي دزت نصيب الطويجين. هنا درت شاركت معكم غير العشاء هذا النهار. المهم هنا درت الحيمه ودرت العطريه كاملة ودرت البصله ومطيشه وقزبر معدنوس. صافي كنخليهم يتشحروا مزيان البنات، كيطلقوا ديك الماء تيطلق مع زعما ديك البصيله وديك المطيشه تطلق وديك الحيمه نيت باش كتجي بنينه كتشرب ديك العطريه. وصافي كنبدا نصطف الخضرة البنات، الخضرة اللي عندي انا اليوم درت الخضرة كاملة، درت البطاطا البسباس الخيزو الجلبانه. ايوا المهم اختي الشيفرون اللي ما درتوش والله حتى هو عندي، ولكن كتقول لي بنتي بركة على الماء الشيفرون ما كتبغيش. المهم اختي راه الطويجين كيجي زوين بهاد الخضر بحال هكا مخلط تيجي بنين، وخصوصا اللي كان فيه اللحم عرفتي راه كيجي زوين. انا بعدا اختي من عشاق اللحم، انا ما عنديش مع الدجاج ما كنحملوش والله. المهم اختي هنا غندير الجلبانه. المهم اختي المذاق الجلبانه كتكون حلوة تطلقي اختي واحد المذاق زوين في الطويجين. ايوا صافي هنا كندير اختي مطيشه من الفوق، وندير القزبر والمعدنوس ونرش شوية ديال الملح عاوتاني، وندير واحد نص كاس ديال الماء. وصافي نقص البوطان ديال البوطه بحال الشميعه ونخليه كيطيب على خاطره. ايوا صافي اختي هذا هو الطريق ديالي ديال الطويجين. ايوا المهم اختي بزاف ديال الناس كيقولنا زعما علاش كديري غير الطاجين ولا شي حاجة. المهم اختي راه انا بالحكم تنبارطاجي معكم اليوم ديالي كيف ما هو، ما يمكنش اختي نمشي نتقدى باش ندير شي حاجة غالية وكثر من المجهود ديالي باش ندير انا فيديو. انا كنت غندير شي حاجة غالية ما نحلش انا اصلا هاد القناة والله. كنت عندي وكندير الغدا زعما المحمر وهالسلايد وزعما الاكلات الغاليين، اللحم بالبرقوق يوميا وعصائر وداكشي، ما غنحلش اختي القناة. انا ماشي حاله القناة باش نتباهى بها. انا اختي القناة باغا نطلعها ونشد منها مصيريف اختي. انا قناة دايرة خدمة كنخدم بها على راسي، وهاد الفيديوهات اللي كنصور معكم والله الا راه كندير اكثر من مجهودي والله العظيم. ايوا المهم كنتمنى ربي غير تشجعوني، وانتم المتتبعات ديالي الغاليات الوفيات اختي الكبيدات ديال هاد القناة، الله يخليكم ليا اختي والله لا يحرمني منكم والله، الله يخليكم ليا كاملين. وديما كنشكركم وكنشكر البنات بزاف، وخصوصا واحد البنت ديما كنبغي مرا مسكينه هي حامله وكنبغي ديما ندعمها والله الا كنساها. المهم اختي كنطلبكم الدعم معاها يا اختي، راه هي تتفرج ليا في اي فيديو كنلوحو كتفرج ليا فيه، كنطلبكم الدعم معاها مسكينه، راه حامله وقربت تولد ومريضه مريضه والله الا مسكينه مريضه، ما كتخرجش بزاف ما كتسخرش. المهم راه كتعرفوا اختي الحموليه في اخر الشهور كيكونوا واعرين، يا اما كاين اللي كيجي له حم واعر وكاين اللي كيجي عاوتاني لاخر الشهور كيكونوا واعرين. المهم اختي كنبغي نطلبكم تطلبوا معاها، الله يسهل عليكم البنات، طلبوا معاها كاملين الله يفكها على خير والله يكمل لها هاد الحماله على خير. ايوا هذا ما كان البنات، انا دعوا معايا الله ييسر لكم الامور، تسهل عليا في القناة وتطلع مع هاد العواشر، الله ييسر لكم الامور البنات والله يسهل عليكم حتى نتوما راه كندعي معكم. اي commentaire كتبتوه تنقراه وتيفرحني، والكومونتيرات كاملين تيفرحوني، والله يخليكم البنات كاملين ليا والله المتتبعات ديالي ديال هاد القناة. ايوا المهم هنا راه نسيق والله الا كان عليا ما بيا بهاد السياق، راه انا تنسيق على ديك الزليجه اللي طرطقت ليا هنا صافي بديت كنسيق والله الا راه حيدت الزليج كامل بالشطابه، راه الزليجه البنات راه كيجرح والله الا داير بحال الزاج. ايوا صافي المهم هي كرطت عاوتاني من الفوق صافي، جففت بجفاف وصافي راه كنجفف وكنشهد اختي لا تدق ليا شي دجاجه شي زليجه اختي تخشى ليا في صبعي. ايوا اختي شوفوا تماره كنعاني في التصوير، راه دايرة ال peignoir اختي وطاح لي الحزام في الارض والله الا تعصبت. ايوا هذا ما كان البنات، الحمد لله على كل حال. ايوا صافي هنا المهم كان طاب الطويجين ديالي، درت الزيتون من الفوق والحامض. ايوا اللهم اديم نعمة احفظها يا ربي من الزوال. وهنا كنقول لكم مع السلامة حتى الفيديو القادم ان شاء الله.